طيب هنقول ايه اول حاجه؟ اول خانه اقل من اكبر من او تساوي؟ لا، اخد الخانه الثانيه اكبر من او تساوي. تمام، اقسم 25 على 8. 25 على 8 باخد بس الصحيح، فيها الثلاثه. 3 دي كام؟ دي رقم 3. اضرب 3 في 8 دي رقم 4. انزل الناتج فين؟ 24 دي رقم كام؟ 5. خلاص، بعد كده اطرح دي رقم 6. بعد كده اطلع الناتج اللي هو كام؟ 1 0 دي رقم كام؟ الحته دي كده 7. بعد كده طرحت، انزل بقى اللي عليه الدور اللي هو ده اللي هو كام؟ 6 دي رقم كام؟ 8. بعد كده اعمل ايه؟ نطرح، ننزل اللي عليه الدور، نقسم، ناخد ال 16 دي بقى نقسمها على الكام؟ على ال 8. انا اوديها ازاي؟ اشاور عليها كده اهو كده، نقسم دي رقم كام؟ 9. 16 على ال 8 فيها الكام؟ فيها الاثنين 10. خلاص، اضرب الاثنين في كام؟ في 8 11 تطلع كام؟ 16. اطرح دي كام؟ 12 تطلع ايه؟ 0 0. 1 2 3 على ال 4. 28 على ال 4. طيب بنعمل ايه اول حاجه؟ باخد اول خانه. هل اول خانه ده اكبر من او يساوي الرقم اللي انا بقسم عليه؟ لا، يبقى ما ينفعش. اخد خانتين، هل اول خانتين اكبر من او يساوي؟ ما ينفعش. اخد اول ثلاثه، هل اول ثلاثه اكبر من او يساوي؟ تمام، يبقى بقسم ده على ده، يدينا كام؟ 1. 1 وباقي حاجه، مش مهم الباقي، الباقي هيظهر في الاخر. طيب بعد كده بضرب الواحد في كام؟ في الأربعة. واحد في أربعة تبقى كام؟ 1 0 0. بعدين بطرح ده من ده، آسف، ده من ده، يبقى 1 0. بعد ما طرحنا نعمل إيه؟ ننزل الرقم اللي عليه الدور. تمام، ده يبقى 1 1 1. بعدين بقسم ده على ده، تمام، يقبل بواحد. ايه؟ اسف، دي زيرو، ده اكبر من ده، فده على ده يبقى ايه؟ 1. اضرب 1 في 4 تطلع كام؟ 4. اطرح 0 1 0. يبقى طرحنا، نعمل ايه؟ ننزل اللي عليه الدور اللي هو ايه؟ ده اكبر من او يساوي ده؟ تمام، يبقى ده على ده فيها الواحد، اضرب ده في ده يبقى ايه؟ 4. اطرح يبقى 0. خلاص، ده مثال سهل طبعا، انا اكيد مش هقول لك حاجه صعبه واقعد اتعب نفسي، انا بقول لك بوريك الفكره على مثال سهل عشان لما تتعلم. نقسم 25 على 5. 1 1 0 0 1 على 5. نقسم 25 على 5. طيب نقسم، يلا نعمل اللي كنا بنعمله. أول واحدة دي مش هتنفع، تاني واحدة برضو مش هتنفع، تالت واحدة دي 6 ودي 5، يبقى دي أكبر من دي، ده على ده يبقى كام؟ 1. اضرب 1 0 1، خلي بالك بالترتيب. اطرح، مش هينفع، ده 0 ده 2، 2 ناقص 1 1 0 0. خلاص كده احنا عملنا ايه؟ طرحنا. فاضل نعمل ايه؟ ننزل اللي عليه الدور. فين اللي عليه الدور؟ هل ده اكبر من او يساوي ده؟ لا، يبقى 0. اول نحط 0 وبعدين نضرب الزيرو في الرقم ده، يبقى كام؟ 0 0 0. بعدين نطرح، يبقى 0 1 0. بعد كده ننزل الايه؟ اللي عليه الدور، يبقى كام؟ 1 0 1. هل ده اكبر من او يساوي ده؟ تمام، يبقى 1 1 في ده، يبقى 1 0 1. نطرح يبقى 0 0 0. خلاص، لو وصلت 0 0 0 كده زي زمان في القسمة المطولة بالديسمال، يبقى كده ده الناتج، يبقى ده 25 على 5 فيها الكام؟ فيها الخمسة.
شفت الطريقه ماشيه ازاي؟ هي ليها خطوات، هي مش صعبه ولا كيمياء ولا حاجه، بس ليها خطوات. التزمت بالخطوات ونفذتها صح، الموضوع بسيط. لا ما هو بص، احنا وصلنا لحد فين؟ لحد هنا. بعد ما نزلنا ده جينا نشوف ده اكبر من او يساوي ده؟ لا. حطيت زيرو، بعدين ضغطت الزيرو طلع ده، وبعد كده انت رحت وبعدين تمام. خلاص بصوا معايا، هنبدا زي ما بنفس الطريقه، هي الطريقه ثابته، الارقام بتتغير بس الطريقه ثابته. كده ما تنفعش، كده ما تنفعش، كده ما تنفعش برضه. اول اربعه دي 8 ودي 5، تمام؟ يبقى ده على ده فيها الايه؟ 1. اضرب 1 يبقى كام؟ 1 0 1. واخد بالك ايه؟ هنا كده. طب اطرح، اطرح دي هتاخد من هنا، ده هيبقى 0، ده هيبقى 2، ده هيبقى 1، ده هيبقى 2، ده هيبقى 1، وده ايه؟ هيبقى 2. 2 ناقص 1 استلف من ده لده، ده 1 يروح هنا 2، هناخد من ده 1 يروح هنا 2، هناخد من ده 1 يروح هنا 2، ويتبقى 1 في كل مرة. يبقى ده 2 ناقص 1 يبقى كام؟ 1 ناقص 0، 1 ناقص 1 0 0. خلاص؟ احنا كده طرحنا. بعد ما بنطرح بنعمل ايه؟ ننزل الرقم اللي عليه الدور اللي هو ده. ده ينزل كده يبقى هنا 1. هل ده أكبر من أو يساوي ده؟ تمام، يبقى 1. اضرب الواحد في ده يبقى كام؟ 1 0 1. اطرح. 1 ناقص 1 0 1 0. ننزل الرقم اللي عليه الدور يبقى ده اقل من اكبر من او يساوي، تمام. 1 اضرب 1 0 1. دي اسهل من اللي احنا حليناها. خلاص؟ الطريقه ثابته ايا كان بقى الرقم، طبق الطريقه على اي رقم موجود قدام. لو قلت لك 27 على 4، 27 على 4 ده لو حسبتها بالاله الحاسبه كده هيطلع كسر. طيب ازاي بتنفذها بالطريقه دي؟ بنفس الكلام هنقسم او هنمشي بنفس الخطوات. 2 على 4 اكبر من او يساوي؟ لا. يبقى 2 على 4 مش هتنفع، فهقول 2 7 على 4 فيها كام؟ 27 على 4 فيها كام؟ 6 تقريبا. 6 اضرب 6 في 4 يبقوا كام؟ 24. اطرح 27 من 24 يطلع 3. حلو كده؟ طيب هل في ارقام تنزل؟ مفيش. طيب بنحط 0، خلينا نعمله بلون تاني. بنحط 0 وبنحط قصاد الزيرو ده فوق ايه؟ علامه. احنا كنا المفروض بننزل، مفيش حاجه ننزلها، فحطينا 0 من عندنا وقصاد الزيرو ده فوق في الناتج بنحط ايه؟ علامه. 30 على 4 فيها الكام؟ 7. 7 في 4 بكام؟ 28. 28 30 ناقص 28 تطلع كام؟ 2. استلف من هنا 1 تبقى دي 10 ناقص 8 2، 2 ناقص 2 0. طيب لو جيت بصيت كده 2 دي اقل من او تساوي؟ لا، ولسه ما خلصتش، فانا محتاج اكمل عشان اوصل للنهايه. احط 0 كمان. خلاص؟ الزيرو بقى اللي بعد العلامه ده مش بحط قصاده حاجه، يعني اول زيرو انا بحطه بحط قصاده ايه؟ علامه. بعد كده لو حطيت 0 2 3 4 خلاص ده بعد العلامه، لان انت بتحط الناتج في الكسور خلاص. طب 20 على 4 فيها الكام؟ فيها الخمسة. 5 في 4 بكام؟ ب 20. اطرح كده، كده 0 0 كده انتهت. يبقى الناتج ايه؟ 6 علامة 7 5. الزيرو ده هو بتاع الايه؟ بتاع العلامة، أول زيرو ده بتاع العلامة. بس ده الاختلاف الوحيد بين الطريقة دي والطريقة اللي فاتت. ده في الايه؟ ده في الديسمال. تعال نشوفها بقى في الايه؟ في الباينري. يلا اول حاجه هنعمل ايه؟ ده مش هينفع ودول مش هينفعوا، تمام. ده على ده فيها الواحد، واحد في ده يبقى كام؟ 1 0 0. خلاص اطرح. هنستلف من ده، ده يبقى 0 وده يبقى كام؟ 2. 2 ناقص لا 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 اسف اسف، نرجع تاني، مش هنستلف ولا حاجه. 0 ناقص 0 0 1 0.
طرحنا ننزل اللي عليه الدور اللي هو ده يبقى واحد ده على ده تمام بقى واحد اضرب ده في ده اطرح يبقى واحد زيرو زيرو ننزل اللي عليه الدور تمام خلاص كده احنا وصلنا ان ما عادش في ارقام بتنزل وان الرقم ده اصغر من الرقم ده معنى كده ان لسه الاسم ما خلصتش هنعمل ايه بقى طيب قبل ما نحط العلامه احنا هنقسم ده ده على ده هيقبل الاسم اصلا مش هيقبل يبقى ايه ده على ده اصغر يبقى زيرو مش واحد خلاص طيب اضرب بقى الزيرو في الاربعه يطلع زيرو اطرح دول من بعض يبقوا كام واحد واحد زيرو تمام احنا وصلنا دلوقتي ان احنا عندنا رقم اهو ومفيش حاجه تنزل وخلاص طيب هنعمل اللي عملناه هنا هنحط زيرو وعلامه فهنا زيرو اهو وكده ايه علامه بعد كده هل ده اكبر من او يساوي ده تمام بقى اضرب بقى اقسم ده على ده يديك ايه يديك واحد اضرب ده في ده يبقى كام اطرح يبقوا كام زيرو واحد زيرو فين الزيرو اللي احنا حطيناه بعلامه ده صح كده خليه بالازرق نفس الكلام احنا خلاص بعد العلامه فبنحط ايه زيرو ده على ده واحد اضرب ده في ده يطلع ايه يطلع واحد اطرح يطلع زيرو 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 خلاص يبقى هي بس الاختلاف الحته بتاعت ان انت لما بتيجي مفيش حاجه بتحصل بتحط ايه زيرو هنا وعلامه هنا طيب هناخد النهارده المقدمه بتاعه اللوجيك جيتس ايه السيمبل بتاع كل واحده وايه الاكسبريشن بتاعها وايه المقابل ليها في الدوائر نبدا باول لوجيك جيت اللي هي اور جيت طيب بتترسم ازاي كده شبه الايه شبه الهلال كده ليها تو يعني بتبدا من 2 انبوت 2 3 4 5 الى ما لا نهايه لو 2 انبوت بتوعها A و B والاوت بتاعها مثلا Y يبقى الاكسبريشن بتاعها بتكتب ازاي Y بتساوي A or B A or B هنا في اللوجيك جيت البلس دي بتتنطق او بتتعامل معاها كانها اور جيت ايه المكافئ ليها في الدوائر يعني انا لما اشوف دايره كهربيه بتعبر عن الاور اشوفها ازاي لو عندي مثلا بطاريه كده وعندي مفتاحين على التوازي كده المفتاحين دول بينوروا مصباح كهربي بالشكل ده تمام وده مفتاح اسمه A وده مفتاح اسمه B وده اسمه Y امتى واي يوصل له باور؟ لو ايه مقفول او بي مقفول او الاثنين مقفولين. بيوصلنا بقى الموضوع ده لحاجه اسمها التروس تيبل، التروس تيبل بتاع الاور جيت، الاور جيت دي ليها تروس تيبل عباره عن احتمالات الانبوت والاوتبوت. A وبي وواي. طيب لو عندي الاي مفتوح والبي مفتوح، الواي يبقى ايه؟ يبقى زيرو. لو عندي الاي مفتوح والبي مقفول. يبقى واحد طب لو عندي الاي مقفول والبي مفتوح واحد لو عندي الاي مقفول والبي مقفول يبقى واحد خلاص يبقى ده اسمه التروس تيبل بتاع ايه احتمالات الانبوت وبيقابلها الايه الاوت ده الاور جيت بتتكتب كده ده حاجه بتعبر عن الفانكشن بتاعتها ده ايه ده التروس تيبل بتاعها ده اول حاجه الاند جيت بتترسم ازاي؟ بتترسم نص دايرة كده الانبوتس A و B الاوت Y وبتتكتب ال Y بتساوي A and B او AB كده ساعات تشوفها كده وساعات تشوفها كده الاتنين تمام يعني طيب ايه الدايرة الكهربية اللي تقدر تعبر عن شكلها؟ لو عندي بطارية
وعندي مفتاحين سيريز كده وعندي مصباح كهربي بالشكل ده خلاص. ده A وده B وده Y وده VS. امتى ال Y يوصل له باور؟ لو ال A وال B مقفولين، يعني 0 0 يبقى 0، 0 1 يبقى 0، 1 0 0، 1 1. هذه الحالة الوحيدة اللي فيها الباور بتوصل من البطارية للايه؟ للمصباح ده. ده الاند جيت. ثلاثة نوت جيت. ودي شكلها كده. مثلث وعليه دايرة كده. لو الانبوت A مثلا والاوتبوت Y، ال Y بتساوي A بار. يعني ايه A بار؟ يعني لو الـ A بواحد يبقى الـ A بار بزيرو، ولو الـ A بزيرو يبقى الـ A بار بإيه؟ بواحد. يعني الـ Trust Table بتاعها هيبقى إيه؟ هيبقى هنا A وهنا Y. A بزيرو Y تبقى بواحد، A بواحد Y تبقى بزيرو، بس كده. هي دي كده خلاص. طيب بيطلع منهم مجموعة من الجيتس بقى، يعني كل اللي إحنا قلناه ده بيطلع منه مجموعة. عندنا مثلا حاجة اسمها نور جيت. أربعة نور جيت اللي هي عبارة عن اور جيت بعدها ايه؟ بعدها نوت جيت. A و B Y و Z. ال Y كانت بتساوي ايه قلنا قبل كده؟ كانت بتساوي A اور B. ال Z بقى بتساوي ايه؟ بتساوي A اور B الكل بار مقلوب ناتج ال A اور B. طيب التروست تيبل بتاعها ايه؟ A و B و Z. خلاص بقى ما عادش Y. 0 0 0 1 1 0 1 1. الأور كانت 0 1 1 1. النور تبقى إيه؟ عكس 1 0 0 0. دي الإيه؟ دي النور جيت. نيجي نشوف الإيه؟ الناند جيت. ناند ناند جيت دي عبارة عن اند جيت وراها او وراها انفرتر او وراها نوت جيت. اي وبي وواي وزد. الواي كانت بتساوي اي بي. الزد هتساوي ايه بقى؟ تساوي اي بي الكل بار. خلاص التروست تيبل بتاعها اي بي واي 0 0 0 1 1 0 1 1. خلاص كانت بتساوي ايه؟ 0 0 0 1. هنا هتساوي ايه؟ العكس بقى 1 1 1 0. انا جايبها من من الـ من الـ من اصلها من الاند جيت. يعني انا لما اجي اكتب ده او اكتب ده بجيبه من اصله. دي زد، اسف مش واي. تمام دي زد. تمام كده؟ طيب عندنا طبعا اشكال والوان وانواع كتير من الجيتس، هندخل فيها بقى بالتفصيل ونحل عليها مسائل ونعرف ازاي نبسطها ونشتغل بالكيما. لسه ايه؟ السكه طويله ان شاء الله. المهم في الكورس ده الاجزاء الاولانيه دي، لما بتدخل في الحاجات اللي فيها تفاصيل بقى وتعقيد وشغل وحسابات كتير وانت عندك مشكله بسيطه في حاجه من اللي احنا بنقولهم دول، الدنيا هتبقى صعبه. فعشان كده انا مطول شويه زي ما انتم شايفين كده في الحاجات الاساسيه واخد راحتي فيها،